كيا كيا جاي لأوصل رسالة، مو جاي لحتى هي تويستر. جاي لأوصل رسالة مو جاي لحتى هينك، أنا عم دافع عنك من دون ما أعرف شو دينك. سمعان يابا كلمة أحن من الربابة، هي هموم الدنيا كلها فيني، هي ما لها بمجرد إنك ناجح بيطلع 1000 واحد ضدك، كل ما تتقدم خطوة بيحتاروا من بده يصدك. بدك تسقط وتسقط، طيب اسقط الذنوب، بالبشر فاتت ببعضها وكله عايش على المقلوب. لو راكض ورا الشهرة ما كنت تارك حالي هون، الفارق بيني وبينك واحد انه بايدي ميكروفون. فيك تكون مجنون مثل ما بدك، فيك تكون الشدة والضمة، وفيك تكون السوكو. صوتي انا منه ملكي، مهابة صوتي لإلكن لما بيقرر جمهوري بزت المايك وبعتذر. يابا كلمة ورا كلمة بالجملة بوزع رسايل الضمير بالصيانة، وكل العالم ماله سايل. بدك تشتري افكاري بقدم لك يا هون هدية، على البيت بمشي يلا سمعك يا هون بغنية. اسمع كلماتي كلها بتخصك، بغني حتى فيقك ما بغني حتى راس. ضميرك نايم بعرف، بس اللي ايمات بيصحى، علامات الساعة طلعت كله عم يستنى النح. بطا الله بيحاسبكم شو قدمتوا بهالحياة، اللي عاش خايف طول حياته على الكفر مات. الهارج والمارج عم نكتر، ايمت بدك تفيق بكرة ما بيفيدك لا أم وأب لا أخ ولا رفيق. لما الشمس بتشرق من الغرب أبواب التوبة بتقفل، خلونا نتغير حتى رحمة الله علينا. صلة الرحم مقطوعة وحطينا عليها X، الصلاة شبه ممنوعة بنأديها بالنا، يعني ألهانا التكاثر حتى زرنا المقابر. هذا كلام ربي يلي بزمننا صاير، كل هذا من ايدينا ولك يا حسرة علينا. الحقد الكره الفتنة بنار كوينا، الدنيا مالها معقدة بس نحنا عقدناها، بس شو وراء كلها إلنا ونحنا ما فهمناه. ليش الحلال بيتحلل والحلال بيحرموه؟ طيب ليش كلام الرب هن عم بيكذبوه؟ ايمت بدنا نصحى ونعرف معنى كلمة السلام؟ ايمت بدنا نتوحد بكلمة مسيح وإسلام؟ ايمت بدنا نتوحد بكلمة مسيح وإسلام؟ ساعة البريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. دي كلمات تلف الدنيا كلها واللي فيها حتى توصل للبشر اللي اهتموا فيها. ساعة البريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. دي كلمات تلف الدنيا كلها واللي فيها حتى توصل للبشر اللي اهتموا فيها. ليه عم نخضع للتقسيم اللي فرق بقلوب الناس؟ وين الطيبة يلي فينا نسينا؟ وين راح الإحساس؟ طيب اسمع لما تضيع أنا كلامي بيدلك مثل ساعة البريد، رسايل بدي وصل. لنفكر حالك رجال لما عم تزل الأنثى إيدها، هي الرجولة برأيك معناتها انسى. ذكر كل ما تتكبر تطلع تحت رجليك، خلقانين من طين آدم وحواء خلقوا هيك. وإذا وصلت للقمة خلي عينك على السفوح حتى ما تنسى اللي ساعدك لما كنت مجروح. يا أخي لا تكرهني جاي عم أقدم لك فكرة، بعرف حالي بكرة ميت تارك هالغنية ذكرى. مسلمة بلا حجاب طيب كيف اشرح لي إياها؟ معادلة مقلوبة غلط مين اللي سواها؟ ولا ارتقي بحجابك الله بالحجاب عزك، لا تكوني فتنة بالأرض وتخلي الدنيا تغرك. لا تسمعي كلام الناس هن مهما لاموكي، قالوا لك حجابك مو لابق لك هيك غيروكي. والله هالدنيا كلها عبارة عن امتحان كله عم يتسجل، رح نتحاسب آخر الزمن. اعتصموا بحبل الله ولا تتفرقوا، هذا كلام يا ما سمعتوه لكن ما نفذتوه. انقسام دام بالكلام وكل واحد من ديره، زحمة يا دنيا زحمة والشلة صارت عشير، والأطفال نسيت الطفولة وعيت عبكير. القوي بيدعس الضعيف الغني بيذل الفقير، عم نميل للذنوب اللي غرقنا كنا فيها. الفكرة بدها توصل لكن بدك تعرف كيف تحكيها. عطية بلا ما تعرف تفهم كل اللي عم قوله، لانه منه صفحة كيبي بيسم بيعن الليل بطوله. امشي نتغير لنغير العيشة اللي عايشينها، امشي نرجع لله حتى تنفرج علينا. كرمال الله يا بشر في قوة لك شو صاير فيكن وفينا، كل واحد راكض على حاله داير. طهروا قلوبكم ايه طهروها، اغسلوا ارواحكم من العذاب اغسلوها. توحدوا لنبني بكرة فكرة، كلمة واحدة كلمة تمشي بلا منافسة على مسامع المعقدة. بدلوا عباية الظلم بثوب ابيض خالي من الشوائب خالي من النفاق. إيه.